السلام عليكم، toujours محل اكرام لوكس. Bon، هذا الموديل سموها اهرامه. عمر في اليد وكاع même في les côtés. هذه سلعه مغربية، ها les couleurs تاعها، هذه ال noir grenat rose. Bon، chaque couleur فيها trois couleurs. Bon، هذا ال vert اللي présentيناه، هذا الموف وهذا ال blanc. وهذا موف في ال clair وهذا في ال beige. Chaque couleur فيها les tailles، فيها L وال XL وال double XL. المحل جا في رزيو، numéro 07 71 67 11 43. اللي يسكنوا بعيد يديروا ال Maps اكرام لوكس، يوصلهم حتى لهنا عند المحل. السلام عليكم.